قناتي وقناتكم مغربية في اسطنبول، وكنتمنى كلكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. مرحبا بكم ثم الف مرحبا بكم. اليوم جينا لواحد ال parc الصراحة كبير زوين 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 بزاف. كيف ما كتشوفوا، شوفوا الدنيا كيفاش دايرة، شي حاجة اللي هي زوينة اللي بغاو يستافدوا من الكراسي، الناس اللي بغاو يجيبوا الغداء او الكوفتي او اي حاجة. المهم الصراحة الحديقة ها هي كتبان لكم زوينة، وشي حاجة اللي هي غزاله وفيها الالعاب ديال الدراري الصغار. كاينين بزاف د البلايص الصراحة، كاينين فين كيديروا الرياضة، الناس هنا كيديروا فيها الرياضة. صراحة داكشي ما شهيتكمش، ولكن صراحة زوينة بزاف. كيف ما شفتوا حنا جينا وتغدينا هنايا، جبنا داكشي اللي قسم الله اكيد وكلينا هنايا. ولكن دابا غادي نديوكم معنا الحديقة وغادي تدوروا. ها انتم ها الباب ديالها كيفاش داير. دابا حنا غادي ندخلوا وغادي نوريكم الداخل اشنو كاين. شوفوا، شفتوا الصراحة هادشي راه زوين صراحة، الحديقة كبيرة بزاف. حنا غادي ندخلوا لداخل وداك الساعات نشاركوا معكم شنو كاين لداخل. شوفوا هنا كاينين الالعاب، هنا كاينين قهوة ديال اتاي صغيرة هاي، شفتوا كاين كيبيع الروز واللحم الدجاج معروف عندهم. كاينين الالعاب، شوفوا شوفوا، واو هادشي الصراحة زويون. ها شوفوا هادشي زوين بصراحة، هادشي ديال الدراري الصغار. شوفوا هنا كاينين ديال الاطفال، ها نتوما شوفوا هنا. هادشي زوين، كاينين الالعاب ديال الدراري الصغار هما الاولين. Hoş bulduk، ها هما هادشي زويون. ها واو هادي شوفوا كيفاش كدور. شفتوا داكشي غزال وزوين بزاف. وغادي ندخلوا اكيد الحديقة لداخل وخليكم معنا وغادي نوريكم شنو كاين لداخل كيفاش داير. صراحة شي حاجة اللي هي واعرة واعرة بزاف. شوفوا هاد البلاصة كيفاش دايرة. شوفوا هنايا ها انتم كاينه بحيرة هنايا، ها انتم شوفوا هنا كيفاش قادين هادشي. الصراحة هادشي اللي هو شي حاجة زوينة بزاف. ها انتم شوفوا، خليكم مع الديكورات. شوفوا هنايا كيفاش دايرة ال parc، الصراحة زوين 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 بزاف. واجيو معنا نوريكم هاد البلايص. شوفوا على شوفوا الدنيا كيفاش دايرة، شي حاجة اللي هي بصح زوينة زوينة بزاف، وكتحسوا بواحد الراحة الصراحة، كتحسوا بواحد الراحة زوينة بزاف. شوفوا على ديكورات كيفاش دايرين. شوفوا بالنسبة للناس اللي بغات تجي سياحة، شوفوا هنايا كيفاش داير هاد البلاصة. شوفوا هادشي ديال الديكور اللي دايرين هنا، الناس اللي بغات تجي سياحة صراحة. شوفوا شي حاجة اللي هي زوينة الصراحة وغزاله، يعني تجيو ما غادي تكلفكم حتى شي حاجة. شوفوا هاد المشيشه مسكينه، يعني غتجيو لهاد البلاصة ما غادي تكلفكم حتى شي حاجة الصراحة. رخيصة بزاف، كتركبوا غير في المترو، يعني ماشي في لا طاكسي، تجيو غير في المترو. الصراحة زوين هادشي والله. الا انا الصراحة اول مرة كنجي لهاد البلاصة الصراحة، رقيه هي اللي وراتنا البلاصة. وشوفوا البحيرة كيفاش دايرة، شوفوا البط كيعوم في هاد البحيرة الصغيرة. يعني هادشي الصراحة زوين بزاف. غادي نمشي لقدام باش تشوفوا هنايا. شوفوا على الديكورات كيفاش دايرين، دايرين بزاف تبغيوها دايرين هنايا. شوفوا رقيه بغات تنتحر لينا، رايح رقيه بغات تنتحر لينا. العظيم الا الله يعطيها الصحة، جابتنا لواحد البلاصة اللي هي زوينة زوينة بزاف. وفاش غادي نقول لها شكرا شكرا رقيه، شكرا شكرا بزاف. البلاصة زوينة بزاف وجد رائعة. غادي نكمل لكم. ها انتم شوفوا البلايص كيفاش دايرين. شوفوا شي حاجة اللي هي الصراحة زوينة زوينة بزاف. ما عرفتش كاين البرد، ما عرفتش واش غادي تسمعوا الصوت ولا ما تسمعوش، واخا دايرين المايك ديال الكاميرا، ولكن ما عرفناش واش غادي يتسمع ولا ما يتسمعش. شوفوا على ديكورات كيفاش دايرين، شوفوا على بلاصة كيفاش دايرة. شوفوا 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 صراحة هادشي اللي هو زوين. شوفوا هاد البلايصه هنايا، غادي نرجع باللور باش تبان لكم. هانتوما هنا كاينين المقاهي، شوفوا هنا كاينين المقاهي، كاين الالعاب ديال الدراري الصغار. كاين بزاف ما يتشاف، وكيف ما قلت لكم 20 ليرة تجيبكم حتى لهاد البلاصه. من الناس اللي كيجيو من اكسراي او من زيتون بورنو، لهاد النواحي اللي كلهم هنايا اقصراي. اللي بغى يجي من التقسيم عادي، غادي نجيو في المترو، نفس الشيء، المترو كيجيبكم حتى لهاد البلاصة وكطلعوا ليها طلعه وحده. حتى نكون غادية ونصور لكم البلايصه الاخرى مناش غاديين تركبوا داكشي. هانتوما الا غيعجبوكم هاد الفيديوهات، بحال هاد الفيديوهات انا نقدر نبقى نصور لكم هاد الفيديوهات، غير خليو ليا التعاليق ديالكم زوينين كيف ما العادة، وداك الساعة غادي نبقى نمشي نصور لكم بلايص اللي هما زوينين. شوفوا هنايا كاين مشيشات مساكن، الله غادي يكون فيهم البرد، وعرفتوا كاين البرد الموت ديال البرد والله العظيم. شوفوا العالم ديال تركيا، هانتوما شفتوا صراحة البلاصة اللي هي زوينه، انا عجباتني ما نكذبش عليكم، عجباتني بزاف. المهم كنتمناو دائما يعجبكم الفيديوهات اللي كنصوروا لكم، ولا عجبوكم ما تنساوش تابوناو في القناة، تفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. شوفوا هنا كاين البط غادي كيجري في الماء، ويتي ويتي ويتي، هادشي زوين الصراحة. ها شوفوا في وسط البحيرة، وسط البحيرة كاين هاهما شفتوهم كاينين في وسط البحيرة، كاين هنايا شوفوا هادي ها انتم، هادشي اللي هي حاجة زوينة، يعني الصراحة هادشي زوين زوين بزاف. وقربنا باش تشوفوا الكاميرا وتشوفوا الديكور كيفاش دايرين لهادشي، يعني هادو هما الاماكن السياحية هنا في اسطنبول. شوفوا هنايا. Hadi hadi ya şunu. Ebu Bekir dönek işte vallahi bir fırtına. Allah Ebu Bekir ها انتم. يلا خليكم معنا ونشوف بلاصة اخرى وخليكم معنا. كيفاش داير الصراحة هادشي راه بزاف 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 هادشي زوين الصراحة، مصروعه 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 بزاف. شوفوا دخلنا هنايا، غادي ندخلوا هنايا، شوفوا هانتوما هادشي زوين بزاف، وخليكم معنا نمشيو لبلايص اخرين ونكملوا الفيديو. شوفوا الديكور كيفاش داير، حنا دابا هنا في الظلام الظلام الظلام. كل واحد شنو كاتب، شوف كل واحد شنو كاتب. شوفوا هنايا، شوفوا هنا شنو مكتوب، شوفوا عاود هنا، شوفوا هنا زاد وقلب وإن، ولكن انا ماشي إن سوريا. صراحة الديكور واعر واعر واعر. شوفوا هنايا شنو كاتبين، شوفوا شوفوا داير بحال فم الجرانه اللي عندنا في المغرب. شوفوا هنا وصوروني. شفتوا على ديكور كيفاش داير الصراحة. شوفوا هنا، شوفوا شوفوا هادشي الله الا غزال. شوفوا هنا، شوفوا بحال شكل الكرسي هذا، الله الا واعر. شوف هنا بحال شكل الكرسي، انا غنجلس نقرا. شفتوا الصراحة داكشي زويون.